باش نحييو وباش تكون معنا ضيفتنا اليوم من القاهرة الفنانة الكبيرة أنغام. نحب نباركوا لها على أغنيتها الجديدة أنا سند عليك، اللي هي الأغنية عملتها بمناسبة عيد الحب. السيدة أنغام، أهلا وسهلا بك في برنامج ستار نيوز على كاب اف ام. اهلا وسهلا، اهلا بيك. ça va، لاباس؟ طيبين، الحمد لله، كله بخير الحمد لله، وعيد حب سعيد عليكم وعلى كل الشعب التونسي وعلى العالم العربي كله. هو وقت اللي نقولوا عيد الحب راهو طبعا الحب كلمة كبيرة، معناتها مش الحب بين الطرفين كهو، ولكن الحب بين الناس وحب بين الشعوب وغيره. طبعا. ساعة طمنا عليك وقول لنا شنو هي اخبارك، لانه فما غياب نسبي نوعا ما، خليش الجمهور في تونس ربما يعرف اكثر تفاصيل على الغياب هذايا، شنو قاعدة تحضر اساسا سيده انغام؟ والله الغياب يعني غياب للتحضير مش اكتر للتواجد، يعني ان شاء الله اللي جاي بيكون في تميز ويكون في اعمال الناس تحبها. وأتمنى انه المجهود اللي بعمله، يعني بقالي حوالي سنة دلوقتي بشتغل على البوم جديد مصري ينال اعجابهم ويحوز على رضاهم ان شاء الله. خيرت انك تظهر الان ب single قبل الالبوم. انا سندة عليك هكا؟ مظبوط. اختيار انه تكون حاضره ب single قبل الالبوم يعني وخاصة في عيد الحب، هذايا مدروس؟ والله كان في نيتي انه لانه عارف انت حضرتك طبعا احنا كلنا مصر والوطن العربي كله بنعدي بظروف مش عادية ابدا. فيمكن يكون ظهور البوم كامل دلوقتي يعني مش في احسن توقيت. مش وقته معناه. ظهور الالبوم بس بالظبط، انما يعني احنا بنحاول يعني ننسم على الناس او نبعت لهم نسمه خفيفة في عيد الناس كلها العرب عموما بيحبوه بيعترفوا بوجوده اللي هو عيد الحب. فحبيت اكون معاهم بحاجة لطيفة وانت معروفة دائما بالرقه والرومانسيه، مع شكون عملت في الاغنية هذه سيده انغام؟ الاغنية دي كلمات امير طعيمه ولحن عزيز الشافعي وتوزيع طارق مدكور. بحذانا فنان اسمه احمد الماجري، هو فنان من الفنانين الموجودين في الساحة التونسية، هو fan بيك راهو، انا ديما نعرفه شخصيا، ديما يحكي لي هكا يحب هكايا اغانيك ويسمع، يحبك الرقة وال douceur نحن نقولوا في تونس، يحب يوجه لك تحية. مرحبا الفنان. يعني كثير انا كمان بحييه واهلا وسهلا فيه طبعا، واتمنى له التوفيق ان شاء الله في ايامه الجاية. مرحبا بك، حبينا نبعث لك تحية من تونس على المباشر بالجيتاره. باش نغني لك اغنية وان شاء الله نمسك يعني رغم تقول هكا. نورنا يا ريت. حب وجنون شاغل بالي، اسمر اللون غير حالي، حب وجنون شاغل بالي، اسمر اللون غير حالي، ذبت في هواه حيرني معاه، ذوقني الآه الآه حتى المنام ما يحلالي، حب وجنون شاغل بالي، أسمر اللون غير حالي. هاكا هدية بالموسيقى مدام أنغام من تونس. merci merci merci، كل سنة وأنت طيب، عيد حب سعيد. وأنت طيبة، شكرا ليك وعلى رحابة صدرك. حبينا نعملوا مصافحة صغيرة معاك في انتظار أنه إن شاء الله تكون موجودة بحذانا في تونس وتنورنا. شكرا ليك سيدة أنغام، ومبروك أنا جدا، أهلا بك. ومبروك الأغنية أنا سند عليك اللي باش نسمعوها مباشرة بعد ما نعطيه المجال إلى قسم الأخبار. خليكم معنا في ستار نيوز، مازلنا متواصلين معكم إن شاء الله حتى لل4 متاع العشية على كاب اف ام. أهلا وسهلا بكم.